من بعد ما خرجنا من منطقة امتزي قررت انني ما نرجعش ونزيد نكمل ونكتشف مناطق غير معروفة في الصحراء. واول وجهه كانت هي افران. ما تنقصدش هنايا المدينة اللي متواجدة في شمال المغرب واللي معروفة بتساقطاتها الثلجيه واللي كانوا بناوها المستوطنين الفرنسيين على الطراز الاوروبي باش يدوزوا فيها العطل والاجازه ديالهم بلا ما يحتاجوا يرجعوا لفرنسا. انا تندوي على افران اللي متواجدة في قلب الصحراء المغربية. افران الاطلس الصغير. خوت عرفتي، المهم صباح الخير. بعدا خرجنا من امتضي ودابا شادين الطريق ان شاء الله لكلميم، ولكن قبل نزلنا بدلنا الطريق، ما جيناش من الطريق اللي جينا فيها في الاول، دابا رجعنا من طريق واحدة اخرى، رجعنا من الطريق اللي كدوز على افران الاطلس الصغير. هي هذه دابا، عارف هذه المنطقة هذه قليل الناس غيكونوا كيعرفوها، ولكن تقريبا راه مدينة صغيرة، village. هذيك اللي كبر من الدوار والصغيرة من المدينة كتسمى بلده باللغة العربية. شوف ما كيدير. اليوم راه النهار ديال السوق، السوق خليناه الفوق، مازال غنطلعوا ليه ونصور لكم الاجواء ديال السوق هنا في افران ديال الاطلس الصغير. كاين الشلوح وكاين الصحراوه، هنا كيبان لك لابس لبسه صحراويه ولكن كيدوي الشيحه، فهمتي كيفاش؟ اللي مخلطين. السلام عليكم. هنا كاين واحد القصبة غتبان لكم، صراحة ما عرفتش، غالبا غتكون ديال شي قائد ديال هذه المنطقة، ولا يقدر تكون شي قاعدة عسكرية قديمة ولا شي حاجة بحال هكا. المهم غنحاول نسول وندبر على المعلومات ونبارطاجيهم معكم. ها هي شوفوها معايا، شفتوا plan كي داير؟ ها هو ديك العلامة اللي كتكون في القواعد العسكرية، هي هذه. هذه هنا فين كيكون العساس، الحارس ديال الباب، ولكن واقيلا ما كاينش دابا هنايا، ولا قد يكون دابا كيشوف فينا ولا شي plan، حنا ما رادينش البال. المهم راه سادين هنايا البيضو. المهم هنا كاين دوك الابراج، نحاول نزوم لكم نشوفوا شنو كاين لداخل. شوف المهم كاين البيوت واقيلا شي ساحة ديال التدريب ولا شي حاجة بحال هكا، ما عنديش معلومات الصراحة حيت ما كنتش عارف بلي كاين هنايا. زيد سير على مولانا. اي شو واحد الريحة هنا كي دايرة قاتله ديال بصح. المهم راكم عارفين الريحة من الجاية، نزعم ياك غندخل. بسم الله توكلنا على الله، نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هاد البلاصة هادي عرفتي راه مقابله مع القاعدة، ديك القاعدة العسكرية كاينه هنايا مقابله، كاينه هنايا. المهم هاد البلاصة مقابله معاها. شوف شو عندك هنا الشراجم. المهم بلاتي هادي شنو هي؟ الحديدة هادي ديال شي حاجة، يقدر يكونوا هنا دوك ال parking ديال الطوموبيلات ديال العسكر. بانت ليا منطقية هاد اللعيبة هادي، ياك الهشر parking ديال الطوموبيلات ديال العسكر ديال شحال هادي، حيت شوفوها ها هي القشله فين كاينه، يعني parking هذا اغلبية. المهم دابا يلاه حطاتنا الطاكسي في كلميم، جوج خطافه وتقريبا جوج طاكسيات باش نوصلوا هنايا من امتضي. بلاتي هيا المحطة مورانا. واش كتركبوا هنا ولا تركبوا تما؟ لا لا انا مزيان، الناس الله يسخر الله يحفظك. اخر ثواني ديال هاد ال batterie، هاد ال batterie دابا غيسالي صافي، راه ما عنديش دابا باش نصور لكم. دينا لواحد لوطيل غير هكاك، غير auto-stop من المحطة، من المحطة خرجنا direct auto-stop ان شاء الله حتى لشي اوتيل. شوفوا الاحياء ديال كلميم كي دايرة، ها هي اغلبية طاغي هذا اللون الاحمر كيعبر على الصحراء. شوف ها هو النخل وسط، يعني مدينة صحراويه، فهمتوا كيفاش؟ قلت لكم كاين البوليس هنا بزاف، البوليس والقوات العسكرية، كاع الفرق العسكرية كاين هنايا في الصحراء، خاصة هنا في كلميم. ديك المرة فاش كنا جينا للعيون راه تصدمت انا مع الدخلة ديال العيون كاينه قشله، مع الدخلة ديال المدينة كاينه قشله. هنا كذلك في كلميم كاين العسكر بزاف، حسب القضية ديال الصحراء راكم عارفين. سخر الله. شوف دخلنا لواحد القسم. كيكون. كلشي كاين. مع الصحراء جو. الجو دابا ما يبان لك دابا غير الناس اللي بغات. حتى العشيه. كتوصل 4 هكا مورا العصر. مورا العصر. صافي. كيبدا بنادم يتحرك. كاع الصحراء تقريبا بحال هكا. هكا هو ال système باش غادي. هذا هو اللي الله يرحم ليه الوالدين. كيحفظ. الله يحفظك. الله يحفظك، الله يحفظك، الله فيك، تحياتي، شكرا. نشوفوا هذا، نشوفوا هذا، نشوفوا واحد l'hôtel كاين هنايا. نشوفوا هذا، كاين الشيوه دابا هنايا في كلميم. جينا احنا ولاد الخير، جينا مع الخير الحمد لله. صافي، انا المهم البلاني بغيت نقول لكم، عرفتي داك اللي وصلنا للوطيل راه هذاك راه طاكسي، احنا ما خلصناش حيت هو اللي قال لنا طلعوا، ولكن هذاك عندهم في كلميم راه طاكسي. كان بعدا التصوير اخويا ماشي مشكل. الله يحفظك، شكرا. بقينا نزرق. هذا. المهم اللباس الصحراوي الا بغيت دابا جيتي هنايا نقول لك. المهم حيت راه باب الصحراء من هنايا لتحت راه. شحال كيديروا هاد الصوالح هذوك؟ شي 800 درهم هذا كامل كيصبر واحد الجودة ديال. هذا واقيلا الصمغ ياك؟ الصمغ كيديروا مع اتاي ياك؟ كي عرفت، هذا كيديروا مع اتاي، هذا راه زوين. المهم كاع الصحراوه كيديروا مع اتاي، حتى في موريتانيا بحالو كاين كيديروا مع اتاي. حتى واقيلا فيه les qualités، شو هذا مجموع شويه وهذا مفرتت. هذا قتل 100%. شحال دايره هذه؟ بحالها حاجه مقيسه، ممكن قيسها كلشي. بحالها واقيلا. لا لا لا، غير ادخل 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 راسك. لا شويه. مشات من هذه. هادو غالبا الاثمنه ديالهم كيكون طالع شويه، كيوصل حتى ل 200 من الفوق، فهمتي كيفاش؟ غالبا حيت اللبسه يعني تقليديه. واقيلا حتى غادي ندي شي وحده للوالد غالبا ناخذ ليه شي وحده، ما غاديش ناخذ راسي، ناخذ ليه هو وناخذ المهم الدار شي حاجه. المهم نتساوى في السوق نحاول ناخذ لهم شي حاجه. كذا مزيان، هذه خصني نفلوغي. شنو قلت لك؟ شد الكار كذا. صافي دير 3600. واخا هادي راه ماشي ديالي، ديال الوالد، غنصور بها اليوم ان شاء الله. ما حدنا جينا لكلميم، التليفون غنحطوه هنا، ها هو شفت ال plan ديالو. عرفتوا هنايا صراحه المدينه ما بقيتش ما نصور لكم، حيت الديورا والدراري كيقراو صافي، ماشي ما كاينش زعما شي حاجه. اللي بغاو يرفهوا على نفوسهم غالبا كيمشيو لسيدي فني، هذوك القوس ديال الجزيره وداك البحر ديال سيدي فني، حيت هذاك محسوب على الجهه ديال كلميم وادنون. ولا كيمشيو لواحد الواحه سميتها واحه ديال تيغمرت، 25 كيلومتر من هاد البلاصه هادي، ولكن ما بغيتش نبارطاجيها معكم. علاش؟ حيت déjà صورت لكم بزاف ديال الواحات، تقريبا مشينا لواحه ديال منصور والواحه ديال مصدي، ما بغيتش نكرر نفس الحاجه. ولكن كتجربه انك تجي وتشوف style ديال الحياه ديالهم هنايا، تلبس اللبسه، هادشي اللي زوين صراحه. شفتوا حتى الجو مغيم مزموت شويه، الجو هنا مزموت شفتوا. هنا الناس اللي كيدوزو العشيه ديالهم كيجيو كيتبردوا هنايا هاد البلاصه هادي. سي عندك شي مازال عندك ال chantier، وما ال chantier عاوتاني نفس ال plan، عندك هاد السور هذا سير عاوتاني، هذا هو كيتسمى كورنيش. الاجواء كي داير، ما بغيتش نصور لكم بزاف هنايا حيت كاين العيالات، وانا ما كنت كنتجنب نصور العيالات، فهمتوا ال plan كيفاش؟ المهم اوه كنت واعره. هو كورنيش ولكن ماشي على البحر، على هاد البلاصه هادي كيكون فيها الواد، ولكن دابا ناشف، واد ام عشار سميتو، ولكن دابا ناشف. الله يرحم لك الوالدين. كتحضر به غادي زيد ان شاء الله. على ندير زيد. علاش شنو بان لك فيا؟ مباشرة مع حطني مول هوندا كوز. الحمد لله. ارضى الوالدين. كنحضر فيه. لكن شنو هذا عربي؟ عربي. عربي. منين؟ منين؟ ها كتبان في الفيديو. عايش. الله يحفظك. عبد الرزاق راه مشيت معاه حتى قطع، مشى للمحطه قطع في ال car، حيت هو زبان غيمشي direct لإنزكان. مشيت معاه ولكن رجعت شفت ال auto-stop الحمد لله على بركة الله، direct حتى لتيزنيت ان شاء الله. ما تقول شي حاجة. الله يعاونكم. الله يسهل عليك، بارك الله فيك. سير الله. تخيلوا معايا هاد السيد هذا راه غادي لمالي وعطاني النمره، قال لي الا بغيتي تمشي لباماكو هي العاصمة ديال مالي غدا، حيت هو غيمشي يخوي في برشيد وغيرجع عاوتاني. قال لي يا اما نهار الثلاث اللي هو غدا ولا نهار الاربعاء. اش بان لكم نديروا شي هبطه لمالي عاوتاني؟ passeport والله الا ال passeport هو في الجيب قسما بالله، ما قال لي ما وريتو ال passeport. شنو بان لكم دابا؟ كنسولكم غادي نقدر نديرها في story. شنو بان لكم؟ تلف، حيت مازال خصني هاد الفيديوهات نمونطيهم ونحطهم لكم، ما بغيتش نتعطل عليكم عاد باش ديك الساعة نخرج عاوتاني نسافر، ولكن ممكن نمونطيهم في الطريق حيت كاينه الطريق بزاف وغنبقى مريح غير في ال transport. المهم باقي تالف. واش بان لكم؟ واش بغيتو نديرو l'Afrique عاوتاني؟ السيد العمر هذا سميتو حسن الله يحفظه، الله العظيم ما فرطش فيا صاحبي. شنو هي auto-stop من مدينة لمدينه يعني، وكاين الطريق تبارك ضرب بيا 108 كيلومتر، 108 يعني راه ضرب بيا مسافة مزيان. طيب مرحبا بكم في مدينة تيزنيت.